قصيدة وحيشة المشلحية، يقولون انه انت يا وحيشة اللي ذبحت ابن هذيل بقصيدته. ابن هذيل فايز ابن هذيل من شيوخ العمود، رحل من دياره، هذا هالحسي هذا قبل حوالي 200 سنة، رحل من ديرته سقفه هاللي حول الغزالة هذه هاللي جنوب من حايل، رحل الجزيرة نقرة أيوب. نقرة أيوب مكان بين سوريا وبين تركيا، معه جماعة والعمود. يقول يوم انهم طبوا كالديار يا مار خير من الله وانعام والشجر والعشب عقب هالدهور اللي بنجد. يقول ديرته هذيس ما بقى به الا الضعفاء، وهم يجونهم العدوان هاك الوقت، جوهم العدوان اليمين ويسار وخذوا الديرة يوم راحوا الرجال والناس عاد الاقوياء. يا مر انت يا وحيشه قاعدة من الضعفاء هي، يوم راحت يا مر يوم راح حلالهم نخيلهم راحت وارضهم راحت وهذا، وقامت توجد على ابن هذيل فايز اللي راح لنقرة أيوب، يعني لو هو عندهم ما صار بهم هاللي صار يوم هو عندهم. قال احد عياله يمه، قالت قال اشوف الشيب طالع يعني كثران انبت. اي قالت هي تقول قالت وحيشه يا ملا ليه ماشي وغرس الجدود اللي غدا وقت الافلاح، يا غيبة ابن هذيل يا غيبة الذي شفنا النكاير والنكد عقب ما راح. مريرات من حمراء تجيب تحاضيب تجدع يديها بلخلة تقل زناح، حمراء هميمة من خيار المناجيب أكواعها علمس تزور طفاح، حمراء اليانيشة بروس العراجيب أسرع من الشيهان لا شاف من واح، ركابها من عزوتي منقع الطيب ضد الحريب صاح بالنزل صياح، واربع ليالي صدق ما هي تكاذيب تلفي على ابن هذيل سساب الأمداح، قل ديرتك سقف ولا تهل جنيب يروح عليها من الشعب كل مصلاح، جانا ضعنهم مع دبشهم جناديب وصار الخطر منهم علينا بالارواح، عجل علينا يا حصان لطليب لك هدة تاخذ مع الخيل مسراح. يقول يوم وصلت والقصيدة عقب فترة وهو يراعي للي عنده، يبي يدري انه هو لو جاء لحاله ما ينفع، يعني رجعك هو جماعته معه والجماعة لاقين الربيع عقبها المحول وتعبانين عقبها اسفر ضاربين للارض. قال للي بجنبه قال وش هقوتك مداد من نقرة أيوب، العصر ما يمسي حوال الغزالة فوق أشقر طلجة ذراعين مرعوب أسرع من الشيهان معلف عياله. قال لا وين انتوا الغزالة، الغزالة بينك وبينه ما يبيد السمينة وين، ويبي راعي هم يعني كانهم يبون يرجعون. قالوا يلا معك يا مر الناس تعبانة ولاقينا الربيع. يقول هو يسكت، يقول هو يفرك غرابة الشداد ويرتكس انه يفكر. يقول يوم خلوا لهم نص ساعة وهم يصبون والقهوة تقاهوا يا الأمير تقاهوا يا الأمير. يقول أنا يوم قال أبو هلال مطاح مات، أثرية مات من القهر على ارتكايته انختوا.